السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة لمسات سكريه. اليوم غنوجدوا عجينه مورقه اللي كتجي رائعة وكتجي لذيذة بزاف، كنحتاجوها بزاف في رمضان، فكنديروا بها المورقات. هنا بالنسبة للمقادير 700 غرام ديال الدقيق، شوية ديال الملحة، شوية ديال السكر، و100 غرام ديال الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، هذه اللي غنضيفو في العجينة. وكاين عاد زبدة ديال التوراق اللي غنحتاجو بها 500 غرام. عجنتها بالماء ودخلتها بالثلاجه ترتاح. من بعد هنايا دخلت لها الزبدة وطويتها على جوج، من بعد طويتها على 4. فيعني راه مبينة في الفيديو كيفاش درت لها المرة الاولى، ما كتحسبش يعني حتى كندخلوا لها الزبدة عاد بدا كنحسبوا les tours ديالنا. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنطلق بالدلاك، ومن بعد كنطويها على جوج، كنطوي يعني النص النص، وعاد كنولي نجمعها، يعني كتعطيني 4 كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. يعني هذه كتسمى tour double، يعني كنستغلوا الوقت، بلاصة ما كنديروا 6 ديال les tours كنديروا غير 3. صافي هنايا درت لها نفس الطريقة 3 ديال المرات. هنايا بالنسبة للعجينه تحتفظوا بها في المجمد، ووقت.